مشاهدي قناة بيستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. مونيا بن فغول وبعد كشف أسرار خطيرة عن نوميديا لازول. خدامه بصح ما على بالهمش واش من خدمة. Est-ce que الخدمة après minuit؟ Parce que les gens ne savent pas que tu as voulu sortir avec mon ex. Ils savent pas ça. Après انا ما نلومكش parce que كاع les substances اللي تاخديهم والعفايس اللي يطلعوا بهم la lune وكاع خلخلوك شوية déjà. نوميديا لازول ردت على تصريحات بطلة مسلسل يما مونيا بن فغول بمقطع وهي تقلد الكلاب، ثم نشرت صورة مع كلبها المشهور على السوشيال ميديا. Mais moi aussi je vous aime, mais moi aussi je vous aime, ne vous y a rien, y a rien, y a rien du tout. Vous êtes fous quoi. قلت لكم c'est la dernière fois قلت لكم يا mes bébés كاع واش يصرى لي في حياتي على جالكم. C'est tout cet amour, mais c'est normal mes bébés, c'est normal. ما كاين والو، كاين والو، كلشي يجوز في هاد الدنيا. قلت لكم الحاجة اللي ما عندهاش حل هي الصحة تاعكم و les parents تاعكم. كلش في هاد الدنيا عنده solution، كلش. فهمتوا؟ نحب. Je vais bien, je suis sortie, je suis avec mes copines, on est sortis, tout ça. On fait notre vie tranquille au pépère. ما تقلقوش عليا، ما نحبش كي تشوفوا même si vous êtes trop mignons تقلقوا شوية. Mais bébé والله ما. ومني لكم احلى سلام لاحلى متابعين في العالم. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس وانتظروا كل جديد على قناتكم بيستارز.